انت يا وجه الشر. هيا قلبي وجهك من امشي امشي. مزية ما ربيتيهش انت، مزية خرج لباباه سبع كيما باباه. وليدي نجيب لك مرا تستاهلك ولا واش قلت؟ اللي تشوفه يا باي. هكذا نحبك يا وليدي، هكذا نحبك، هكذا نحبك ترجع راجل، نعم، وتكون سبع كيما باباك. المهم الذرية، اما نساء راهم نساو بيعة مقطعة. انا في حق يبا عجبتني وحده. انطق يا وليدي، انطق انطق. يا وعد الحلوف عجبتك وحده وساكت، انطق وانا نجيبها لك من السماء ولا من الارض. هاي شكون؟ خديجة. خديجة؟ خديجة شكون خديجة؟ بنت فرحات. فرحات؟ ما تقوليش هذيك اليتيمة اللي ما تمها وصرا عليها ما صرا. هيا نوض من نوض، نمشي من نمشي امشي، قلب وجهك من نمشي يا وجه الشر، امشي امشي. ما هدرش ما هدرش ما هدرش، وكي نطق خمجها. هذه كل تربية امك، التربية الخاسرة. من دوم البنات الكل رحت لنا العرة يا العرة. هو الطفل هذا خول ضاوية. امشي.